الله أوصى بالمؤمنات الصالحات الصابرات على النور الذي ظهر لنا في شهر ربيع الأول اشتهر صلى الإله على النور الذي ظهر لنا في شهر ربيع الأول اشتهر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. الدنيا مولده حتى وفانا موعده كانت في الغيب تناشده حمدا لله تردده والأفق ضياء يتبسم والملأ الأعلى يترنم لقدوم محمدنا الأكرم لقدوم محمدنا الأكرم أعظم برسول آواه رب الرحمات ورباه بأمين علمه الله لم يرق نبي مرقاه أكرم من جاد ومن أنعم أفصح من قال ومن علم أصدق من كبر أو عظم أصدق من كبر
أو أعظم. يا ليت بني سعد تعلم بمقام محمد الأكرم، قد جاء وليدا يتهدهد واسترضع فيها وترشد. قد جاء وليدا يتهدهد واسترضع فيها وترشد. واليوم لئن نسلم نسلم، يا ليت بني سعد تعلم بمقام محمد الأكرم. واليوم لئن نسلم نسلم، يا ليت بني سعد تعلم بمقام محمد الأكرم، بمقام محمد الأكرم. الله أوصى بالمؤمنات الصالحات الصابرات الذاكرات الشاكرات، هن النساء عطر الحياة، هن اللواتي غرسن فينا خلقا ودينا، خير الصفات أخواتكم وبناتكم زوجاتكم والأمهات والأمهات. قرآننا يروي لنا قصص النساء والمعجزات، من الصفا هاجر تجري إلى المروى، وامرأة فرعون تدعو مع الأسرى، ومريم العذراء تفر في الصحراء، ومريم العذراء تفر في الصحراء. المرأة الحرة أغلى من الثروة، من يؤذيها مرة لن يفهم الآيات. أخواتكم وبناتكم زوجاتكم والأمهات، قرآننا يروي لنا قصص النساء والمعجزات. وعلى النور الذي ظهر لنا في شهر ربيع الأول اشتهر، صلى الإله على النور الذي ظهر لنا في شهر ربيع الأول اشتهر. أضاءت الأرض نورا يوم مولده، وأصبح الكون من أنفاسه عطرا، صلى الإله على النور الذي ظهر لنا في شهر ربيع الأول اشتهر. هذا الذي كل من في الكون يعشقه، ويطرأ الصب من معناه إذ ذكر، صلى الإله على النور الذي ظهر لنا في شهر